تعال اسألك سؤال، تقدر تقول لي شنو هذا؟ هذا البيدي شنو؟ ما مبين مو؟ تفضل. هذا البيدي شنو تتوقع هذا باع؟ شنو هذا الشيء؟ خلينا نفتحها. شنو هاي؟ ها عرفت شنو هاي؟ شنو هاي؟ سماعة؟ انت متأكد؟ ما دا اسمع شو سماعة؟ لعد ركز زين. 1 2 3. What؟ شنو هاي؟ سماعة هالطولها؟ مستعد تنصدم؟ 1 2 3. Boom. شنو هذا؟ هذا موبايل، سماعة وبنفس الوقت موبايل. شوف تليفون بس تفره سماعة بيه. What؟ مستحيل، هذا الشيء مستحيل يا عيال. اكتب لي بالتعليقات بحياتك شايف هيك شيء؟ شوف تليفون لو مو تليفون. اختراع رهيب شباب، اعترف اعترف انت ما شايف هيك شيء. طفت الكهرباء. Okay جت الكهرباء، وانا ك YouTuber ما عنده كهرباء. عموما شباب اليوم حلقة اختراعات غريبة، صار لنا هواي ما منزلين هاي السلسلة، بس بشرفكم شو رايكم بالتليفون الرهيب؟ عموما اليوم راح نشتري اشياء غريبة، فشريد منك تروح تجيب لك عصير وتباوع على وجهي الما ينشبع منه. Okay شباب، اول شغله راح نشتريها هي هاي الاداة اللي تقصقص الرقي او تقطع الرقي، مثل ما قاعد تشوفون تسوي لك مربعات. انا كلش احب الفواكه شباب، خاف ما تدرون، واحب هاي السوالف، المعصارات، القطاعات، فاني من شفت هاي شدتني. شوف شلون طلع لك مربعات عدله، هاي تفيدك من يجوك خطار قبل هيك تسوي تك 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 تك. ما اعرف يمكن كلاوات. طبعا سعرها ب5000، رخيص رخيصة. خلينا نروح نشتريها ونشتري رقية ونرجع لكم. وكان توصل قطاعة الرقي، خلونا نفتحها ونشوفها صدق تقص الرقي مثل ما مرسوم او بالصورة لو لا. Okay نفسها نفسها لو مو نفسها باع نفسها. امنيتي تقص الرقي باعوا. هاي تفتر شلون تقص الرقية؟ بس اريد افتهم. ها هيك من هاي تدفعها بالرقية وهي تقوم تقصقص. ما تيجوا نشوف، تعالوا خلينا نشوف. Okay شباب مثل ما قاعد تشوفون الرقية قدامكم حمرة عسل. نجيب المقطاعة هاي مثل ما قاعد تشوفون، شلون راح اقصها ما اعرف. هيك يعني من هيك ادفعها. خلينا نشوف الصورة هيك. اوه الصورة بيها مقصوصة من هنا. Okay لازم اقصها قصة من هنا مثل ما شفتوا بالصورة. بدي اقول شلون افوت هاي، لازم اقصها من هنا قصة عادية. ثواني ثواني خل اقصها وارجع لكم. ما بي حيل. اقصها وارجع. Okay شوفوا لازم نقصها منا باعوا بهذا الشكل يا عيال، شوفوها. وهسه بعد ماكو حجة، نقول بسم الله. واحد. اوي what what. شوف لا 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 لا، شوف بسم الله. طعمه طعم رقي بالضبط. بعد خلينا نقص قصة قليله بسم الله. اوه باوع مربعات فتشي. نقص قصة ثانية. باوع شلون تقص فتشي خيالي يا ابطال، بس الميز كله تلوص. شوفوا شوفوا شباب مربعات كلهن نفس الحجم. بسم الله. طعم رجي رجي. I like it، عجبتني. ب5000 رخيصة وتخلصك من التقطيع وهوسه وتعب. تقييم لهاي المقطعة 9 من 10. نروح للمنتج اللي بعده. بسم الله. Okay شباب المنتج اللي بعده، شايفين من تريد تقلي بيضة او تطبخ بيض، دائما انا اعاني انه تصير بيدي بيض. انا دائما اضرب البيضة بالطباخ، فاني كلش اعاني من سالفة البيض. من اريد اطبخ بيض دائما ايدي تتلوص، خصوصا من افتحها هيجي لازم وراها اغسل ايدي. فاليوم راح اجرب طقاقه البيض اللي هي هاي. شوفوا يا شباب، اطق لك البيض فشي خرافي. تحطها بهذا الجهاز تدوس دقمه توقع البيض. ومو بس هيك شباب، هاي المطقاقه شو يسموها؟ مطقاقه لو مطقاقه لو طقاقه، شو يسموها ما اعرف. ومو بس هيك شباب، هاي المطقاقه بيها ميزة تعزل لك الصفار عن البياض. سعر هاي المطقاقه سعر هاي المطقاقه 6000 دينار. رخيص شباب، احنا نبدي بالرخيص وشوي شوي نصعد. سعرها 6000 دينار، خلينا نروح نشتريها ونرجع لكم. وكان توصل المطقاقه. تعالوا خلينا نفتحها. okay، اوه nice، هذا تشيس عشق زعطوط. شوف مثل ما تشوفون تجي بهذا الشكل فقط، باعوا بهذا الشكل. البيضة تنحط هنا بهاي الجهة، ومن تضغط هاي شق تنكسر، ولا توسخ ايدك ولا بطيخ. وتجي وياها هاي القطعة. هاي القطعة شنو شباب؟ تنحط جوا هنا، راح الصفار يوقع هنا والبياض يوقع منا ومنا، فتقدر تعزل بيها الصفار عن البياض. تعالوا خلينا نجربها. okay شباب، مثل ما قاعد تشوفون جبت بيضتين حتى نطبق بيها العملية. نحط اول بيضة هنا، شوفوا هيجي وهيك، باعوا البيضة اللزمت، فشي رهيب. باع شباب، هسه بس اضغط هاي البيضة تنكسر. اكو لي فوق مثل ما قاعد تشوفون راح يكسر البيضة. شوفوا هنا بس نضغط راح تنكسر البيضة. تعالوا خلينا نطق اول بيضة، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. 1 2 3. شنو شو ما انكسرت؟ شنو هاي؟ هاي شنو هاي؟ ضحكوا علينا. هاي شنو هاي؟ ما انكسرت البيضة عدل، لو كاسرها بيدي احسن لي. اهو همين تلغمطت، همين تلغمطت، بعد انا لمن جبتها؟ شنو الخلل هسه بالموضوع ما ادري. what؟ انا لازمها بالمقلوب، ايش قد مطي؟ المفروض احطها هيجي بحيث هاي تنفتح من جوان، لازمها هيجي. لا يا عقل المدري شنو. زين شو رايكم نحط هاي نجرب؟ شوفوا شباب راح نجرب هالمرة البيضة، نعزل الصفار عن البياض. هسه انا عرفت شنو الخلل، بسم الله. هسه المفروض بس نطق البيضة يوقع الصفار هنا مثل ما قاعد تشوفون. باع شباب، كنت لازمها بالمقلوب هيجي، فالبيضه ما قاعد تطق بشكل عدل، لازم هيجي. هنا راح يوقع الصفار. بسم الله، يلا 1 2 3، بسم الله. اوه طقت يا عيال وانعزل، انعزل الصفار. تشتغل تشتغل شباب، تشتغل. باعوا باعوا عزل البياض عن الصفار، فشي. لا لا رهيبة رهيبة شباب رهيبة. الا شوية اقيمها صفر، بس طلع تاني الغلط مني، لازمها بالمقلوب. هاي ذول اهل الكيك جماعة الكيك اللي يسوون كيك حجيات، مو مرات تعزلون الصفار عن البياض وهيك تسوون، هيك تسوون. هذا هو الحل، هذا هو الحل شباب. باعوا الميز زفرنا، وقعت اللاصة. عموما الخطة نجحت، وتقييمي لهذا الاختراع 9 من 10. خلينا نروح على المنتج اللي بعده. okay شباب، المنتج اللي بعده اللي هو هذا القلم. نعم اللي قدامكم قلم، بس بنفس الوقت مو قلم، هو تليفون. تليفون على شكل قلم. يمكن هاي اغرب الاختراعات اللي انت راح تشوفها. والحلو بالموضوع مثل ما قاعد تشوف بيه كاميرا، كاميرا، ومثل ما مذكور بالصفحة انه هو هذا فعلا قلم، قلم تقدر تكتب بيه. يعني سعره 40,000 دينار. خلينا نروح نشتري ونجربه ونرجع لكم. وكان يوصل القلم. تعالوا خلينا نفتحه، بسم الله. اوبا اوبا، ما كنت متوقع بهذا الحجم، عبالي كبير طلع صغير. باع شوف شوف شوفه، هاي جميع العرض باعه رهيب. وعملنا الكاميرا مالته هاي يوم غير باع. هذا القلم، هذا القلم شوف شوف، بس ما يكتب، يمكن ما بيحبر ما اعرف، بس هو صدق قلم. ما حد يتوقع شايل بيدك تليفون قلم. شوفوا شباب، يجوا ياه حبر، يجوا ياه مثل هذا مال الحبر باعوا، يعني خاف يخلص تربط له واحدة من هاي. يعني فعلا هو قلم مو بس تليفون. بس انا متحمس اشغله واشوف شلون يشتغل. شوفوا شباب، من هنا هيجي ينفتح، من هنا تشحنه. شوفوا مدخل الشحن مالته وين؟ هذا هنا مدخل الشحن، وهنا ما اعرف شنو light، هذا ما اعرف شنو هذا، بس تليفون شباب. بس وين احط ال SIM card؟ okay شباب فتحته، باعوا باع البطارية مالته وين؟ اعتقد بس توخر البطارية من هنا. باعوا شوفوا SIM كارتين، SIM كارتين يصير بيه. شوفوا بطاريته ايش قدوتها. شوفوا شباب باع البطارية ايش قدوتها. وهسه نجي نشغل التليفون، بسم الله. ما بيشحن. okay شباب ضبطته وحطيت له SIM card. تعالوا شوفوا الابداع، شوفوا شوفوا الشاشة مالته، شوفوا القائمة. ما اعرف دي يمكم لو لا. شوف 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 القائمة، اشوفكم بشكل اوضح. باعوا باعوا، شوفوا شباب ايش قدوته، شوفوا رسائل الهاي. بي كاميرا، خلينا نشوف الكاميرا مالته. ايه، كاميرا، شوفوها. شو ماكو؟ شو ماكو؟ شو وقف يا عيال؟ وقف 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 شباب، شو قام يدوس؟ okay، فتحته مرة ثانية. اسمع الصوت. okay، فتحته هسه، فتحته. زين، خل نجرب الاتصال. خلينا نشوف يدق لو ما يدق. وقف، طف. اريد افتح الكاميرا، انا قلقتني الكاميرا. ذات امي تشتغلي. ايه، اشتغلت. هاتني اذا تشوفوني. خل نطق نروح صورة، بس اريد اشوف okay، طقيت. what؟ شوفوا، اشوفكم اللعبان نفس. شوفوا شباب، شنو هالدقة الخايسة؟ شو رايكم بهذا التليفون؟ بي بعد مسجل صوت مثلا، تعالوا شوف مسجل الصوت. بي راديو، راديو، وين الراديو؟ اريد شيء. okay، ده يبحث. إيه. okay شباب، تقييمي لهذا التليفون على شكله الحلو 7 من 10. نروح للمنتج اللي بعده. okay شباب، المنتج اللي بعده هي عبارة عن صوبة مثل ما قاعد تشوفون، هاي شكلها، صوبة كلش صغيرة هالقدوتها، بحيث تربطها على الكهرباء تعطيك حرارة، heater على اساس. ما اعرف شنو راح استفاد منها، بس فكرتها كلش غريبة، يعني انت تحط لك بلك بس يطلع حرارة. هي هيك حجمها تقريبا. اريد اشوف صدق تعطي حرارة لو لا. سعرها ب 15000، يعني نوعا ما زينة ترى اذا تعطي حرارة صدق، انه تفيدك اذا يمك بليك وانت قاعد يم شاحنة ويمك بلك كهربائي، تقدر تحطها على البلك تعطيك حراره، تضرب بس عليك حراره، heater، ما راح تدفي لك الغرفه، بس خلينا نشوف تعطي حرارة لو لا. نروح نشتريها ونرجع لكم. وكان توصل الصوبه وباعش قدوتها. تعالوا خلينا نفتحها. okay، هم هذا التشيس. okay شباب، تعالوا خلينا نفتحها. okay، وهذا هو شكلها، شوفوا منها تطلع لكم الحراره، وزنها نوعا ما خفيف. من هنا اكو مروحة ومنها تطلع الحراره. عندك من هنا دقم، هاي تعلي وهاي تنصي، وهاي بها مؤقت timer. شوفوا، منها تعلي ومنها تنصي، ومن هنا السرعة مالتها ال speed، ومن هنا ال timer. مو داقها عدل؟ لا، بالمقلوب. من هنا ال timer ومن هنا ال speed. من هنا تقدر خاف تشغلها وتنام، تحط لها مؤقت حتى تنام وهي تطفى وحدها، ومن هنا هذا تشكلها على الكهرباء هيك. متحمس اجربها. تخيل تطلع على الشحن. لا، مو لهالدرجة على الشحن. خلينا نروح نربطها على الكهرباء. okay شباب، مثل ما قاعد تشوفون ربطتها. من هنا راح اشغلها، باعوا، بسم الله. okay شباب، مثل ما قاعد تشوفون اشتغلت. اوه شباب، قاعد تعطي حرارة، حرفيا قاعد تعطي حرارة صدق شباب، حرارة. اوه، صارت حمراء، قاعد تشوفون فشي. اوه، دفي يا عيال. انا اقول لك شلون حرارة الشسوار. عليها من هنا، عليها بس على 22، خليها على 30. اوه، 32 حدها، حتزيد حرارتها شباب. رهيبة رهيبة شباب. الصوبة شك شك بالضبط، من تحط ايدك عليها كانما حاط ايدك على صوبه وعليها هسه حارة. تعرف هاي وين تحطها؟ اذا عندك حمام صغير وانت تريد تطب تسبح بالصيف، العفو، بالشتاء، يا بالصيف ناقصين صوبات بالصيف، فانت تريد تسبح بالشتاء تقدر تعلقها شوية تعطيك حرارة للحمام. وتقييمي إلها 8 من 10. هاي حرفيا اصغر صوبه بالعالم. نروح للمنتج اللي بعده. okay شباب، المنتج اللي بعده هي هاي النظاره. طبعا هاي النظارة هي نظاره وهي سماعه شباب، قاعد تشوفون بيها سماعه تلبسها بذانك، يعني من النوادر تشوف هيك نظارات. طبعا النظارة بلوتوث، والاقوى من هذا شوف سعرها بيش، ب 20000. يقول لي ايش دعوه؟ ما ادري شلون شفتها رخيصه، ما اعرف. يعني على هذا المستوى غير سماعه ونظاره بنفس الوقت، ارفع لها القبعه، بس كون صوتها يطلع واضح والمايك مالتها زين، ما ادري، بس هي شكلها فخم، صح لو لا؟ خلينا نروح نشتريها ونرجع لكم. انا ما اعرف شلون راح اسمعكم الصوت اذا اشتريتها. وكان توصل النظاره. خفيفة شباب، خفيفه. شنو هاي؟ انا عبالي بالصورة ثقلها. okay، العب، حاطيها بحافظه. okay شباب، خلونا نفتح النظارة الجميلة. باعوش بيها، منها تقدر تعلقها ببنطرونك او بتعلاقة المفاتيح. nice، بسم الله. طبعا تجي النظارة وياها منديل تمسحها بيه، وياها wire الشاحنة مثل ما قاعد تشوفون. هسه نجي على السماعة الرهيبة. واحد، اثنين، ثلاثة، بوم. ها، شنو هاي؟ شو عصا صغيرونة مال جهال، شنو هاي؟ شوف شباب، okay، هاي السماعة مالتها nice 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 nice. بارح البسها بس لا تضحكون. شنو هاي؟ شو احس وجهي ما ادري شلونه، شوفوني شنو هالجمال يا معود، شنو هالجمال. okay شباب، هاي السماعة شوفوا من انا هيك تجرها تحطها على ذانك مثل ما قاعد تشوفون. هاي نفس الحالة هم نجرها. okay خلينا نجرب صوتها منين تشتغل. okay باعش بيها من هنا، بيها من هنا. شوفوا دقم هنا، دقم وتشغيل واطفاء و next. فخلينا نشغلها، بسم الله. اوه اشتغلت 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 اشتغلت. خلينا نكنك عليها، هي بلوتوث. دقيقة دقيقة بس دقيقة. كنكت كنكت، تسمع صوت صوت، اسمع اسمع الصوت. ثاني شغله تحتاج ترسم الشخصية. انت تسمع؟ ثاني شغله تحتاج يعني حلو تمشي بالشارع وما حد يدري بيك لابس، بس احسه مال بودي جارد. احس وجهي مو منطقي طالع بيها، صح لو لا؟ حتى اذا شفت واحد هيك يمشي بالشارع وهيك لابس نظاره تقول ايش بيه هذا؟ هيك يمشي. شباب صراحة صوته حلو شباب، حتى هاي السماعة تحسوها ما طابة بالاذن، صايرة على الاذن، انه هيك تعطيك طابع انه واحد بصفك دا يحكي، باع خصوصا اذا تبعدها شوية تحس انه واحد يم اذانك دا يحكي. سمع الصوت؟ ونسوي فيلم كرتوني ونشوفه بالنهاية. صوته حلو عالي، بس بصراحة ما مجربها بالاتصال. خل اتصل على صديقي دقيقة. هذا سرمد، شرفك لا تطلع نايم مو وقت. الو الو، سرمد شلونك؟ الحمد لله. صوتي واضح؟ لو مو واضح؟ كذب يعني عالي عالي؟ مو عادي، بدي اجرب النظارة ام السماعة. تسمعني؟ شلون اسمعهم صوتك بالسماعه؟ احكي احكي احكي، شو تريد توصل لهم رسالة؟ احكي وانا ارد لهم، شو تريد؟ دا يحكي وعباله صوته طالع يمكم. شلون افهم هذا؟ okay شباب، تقييم لهاي النظارة 7 من 10. ليش؟ لانه تحسوها صغيرة صغيرة، يعني هاي مالتها لو شوي كبيرة كان صارت رهيبة، بس انا اقول لك تفيد هذول الصغار. اكو وايه زعاطي. افتهمنا سرمد، افتهمنا. اهدى حبيبي اهدى سرمد، هاي راح تونس ابنك حجي، ما عاد افتهمنا افتهمنا. نروح للمنتج اللي بعده، بس قبل ما نروح للمنتج اللي بعده، على طاري السماعات، اليوم جايب لكم فد شي رهيب، السماعة الأسطورية، سماعة رهيبة، بلوتوث، ايفون، سامسونج، اندرويد، ابل، هواوي، كل الأجهزة تشتغل عليهن هاي السماعة. والحلو بالموضوع بلوتوث وعلى الشحن، صوتها كلش عالي، والأقوى من هذا ضد المي، يعني تقدر تلبسها وتطلع بالشارع والدنيا قاعد تمطر فشي. والحلو بالموضوع وين؟ الحلو انه هي مو بس سماعة، لا هي عبارة عن شاحنة متنقلة او power bank، تقدر تشحن بيها تليفونك، تربط كيبل التليفون بهذا المدخل وتشكل تليفونك، وتليفونك راح يبدي يشحن. ومو بس هيك، بيها light تفيدك بالظلمة، تقدر تضوي بيها. تتوقع هاي ببيش؟ كل هالهوسة ببيش؟ ب20,000 دينار ويا التوصيل. تقدر تطلبها عن طريق هذا الرقم، واذا ما عندك رصيد تقدر تخابرهم على الواتساب، راح توصل لك الباب بيتك. بعد شو تريدون؟ وهسه خلينا نروح على المنتج اللي بعده. الشغلة هاي اللي راح تشوفوها من شفتها صراحة استغربت كلش، اللي هي هذا الموبايل. بس باوع لي هذا الموبايل، مكتوب عليه الموبايل العجيب، مثل ما قاعد تشوفون. طبعا بمروحه، انا اول مرة شفت تليفون بمروحه. شنو فائدة هاي المروحة ما ادري، تبرد الجهاز ما اعرف، وبنفس الوقت شنو؟ العاب، مثل ما قاعد تشوفون هاي بيها العاب. طبعا شوفوا مواصفاته، يقول لك يحتوي على مروحة، 2 شريحة يعني سيم كارتين، يحتوي على light قوي، يقول لك يحتوي على كاميرا، ويحتوي على 200 لعبه. هذا لازم نجربه شباب. سعره ب45,000. خلينا نروح نشتريه ونرجع لكم. وكان يوصل الموبايل. okay شباب، خلونا نفتح الجهاز. بالمقلوب فره، بوم. شوف انت، بس شوف، بس شوف الابداع. هلا بالعيال، ولك ايش تليفون. شوف هاي البنكه، شنو فائدة هاي البنكه شباب؟ هاي المروحة شنو فائدتها؟ خلونا نشغله، بسم الله. okay اشتغل اشتغل. okay yes. اوه شباب، بي power bank، شوفوا تقدر تشحن بيه تليفونك. باعوا شوفوا هذا المدخل مال الشاحنة تقدر تشحن بيه تليفونك. لا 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 رهيب رهيب. هسه شوي ونجرب ال power bank. خلونا بالبداية نشغل المروحة. okay اشتغلت اشتغلت. اوه تهوي تهوي يا عيال، بس شو سرعتها ناصية. اسمع السرعة. زين، شنو فائدة المروحه؟ بس اريد اعرف. دقيقه، خل نبحوش بيه. اوه شباب، باعوا باعوا، شغلت الاضويه، شوف ويتغير RGB، باوع يضوي. حبيت، لحد هسه حبيت. شباب، اكتشفت بيه شغله، يغير اصوات. تقدر من خلال هذا التليفون تغير اصوات، يعني تسوي صوتك صوت بنيه مثلا من تدق على واحد. تعالوا خلينا نجربه. شوفوا شباب، اكو خيار اسمه الصوت السحري. شوفوا، طيب موافق. شوفوا، يقول لك امرأة لو رجل، انا اختاريت امرأة. okay، وراح هسه نجرب نتصل ونشوف الصوت صدق يصير صوت امرأة لو لا. متحمسين شباب؟ انا كلش متحمس. بسم الله، دق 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 دق. الو. أوه. الو الو. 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 هلا. هلا. شلونك؟ هلا. هلا. hi. رصيدي رصيدي رصيدي، صدق غير الصوت شباب. يا خلينا نجرب صوت الرجل، صوت الرجل. الو الو، شلونك؟ شلون صحتك؟ ممكن نتعرف؟ مو قلب الزرع. شغال، يغير الاصوات لو ما يغير؟ رهيب. هسه شباب شنو نجي الى الالعاب. يقول لك بي 200 لعبه، مثل ما تشوفون اكو خيار هنا، خيار مال العاب، ندوس عليه. okay، شوف شباب شنو بيه، سوبر ماريو سوالف. صدق بي 200 لعبه؟ اوه، 201 لعبه. شوفوا، بس خلينا نلعب سوبر ماريو. okay، خلينا نشوف صدق العب مع الموسيقى. شو يمشي هيك يمشي؟ اوه، هيك يقمز بالخمسه يقمز. كان رايي. okay، قتلته. نضرب هاي، خلينا نضرب هاي. wow، مدى اسيطر اني لين دا العب بايد واحده. جيب هاي جيب هاي جيب هاي. اوه، كبرت. اوه، قام يفلش. okay، حاول نفوز، خلينا نحاول نفوز. ابلع لك. مشيت منه. ها، وقعت. شو شباب، ايش قد العاب ومعربات تحسوها. باوع، هاي كلها العاب مال سيجا قديمه. اوه، هاي باك مان. شوفوا شباب، هاي باك مان، ايش قد كنت العبها من كنت صغير. هاي بابا، هاي اللي يركض وراك هذا، شوفه. هاي باع شباب. وي. حبيت شباب، كلش رهيب. بس قالوا بي light شباب، تشوفون باعوا من هنا، هذا كله light. خلينا نشغل ال light. okay، شوفوا باع ال light ايش قد قوي. لا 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 لا، كارثه شباب، حرفيا جهاز الطوارئ انه باع بطاريته ايش كبرها. شوفوا شباب، باع بطاريته ايش كبرها، تشوفون؟ ترى شوفوا كم طابوقه بيها، رهيب. وعلى فكره هذا مشي احنا ولا مره من جبته لي هسه. حبيت. وهسه شنو لازم نجرب ال power bank، انه منها نقدر نشحن جهازنا تليفوننا. okay شباب، جبت هذا التليفون ابو السماعه اللي شفتوه. راح احاول انه اشحنه عن طريق هذا، اعتبروا انه هذا ايفون. تمام شباب، هسه شنو نجي هنا. okay، هسه شنو شباب، لازم نختار من الجهاز خيار الشحن، نختار خيار البطاريه ونقول موافق. اوه، قام يشحن، جاري الشحن. راح اشوفك بصوره واضحه. ربطت ال wire بهذا الجهاز، شوفوا ده يشحن، شوفوا ده يشحن لو ما ده يشحن، ده يشحن. لان فتحت هذا الخيار مال ال power bank. شوفوا هسه ده يشحن، بس راح اشيلها منه. تم فصل الشحن. رهيب، لا اقول لك ولا تقول لي، هذا الجهاز رهيب. ما جربنا الكاميرا مالته، كاميرا بكاميرا. ايه شنو هالكاميرا هاي؟ شوفوا ايه، وش ذي الكاميرا؟ شوف بس شباب حلو، يعني عوفك انت من الكاميرا، بي سوالف رهيبه. تقييم لهذا التليفون الوحيد اللي يستاهل انطيه 10 من 10. ها تقدر تجيبه جهالك احسن ما يقلبونه بس ساعه تيك توك تيك توك. هذا رهيب شباب، تلعب العاب وسوالف ورهيب. power bank، انا عن نفسي هذا راح يفيدني بالسفر، اخذه اقعد هم العب بيه وهم اشحن جهازي اذا خلص، وهم من احتر اهوي على روحي. احتر حاره، خاف اصعد بباص حار ما عنده تبريد، مروحه بجيبي فشي. نروح للمنتج اللي بعده. okay شباب، المنتج اللي بعده هو هذا ال stand، اسمه العصا العجيبه. طبعا مثل ما قاعد تشوفون ما يحتاج اشرح لكم شنو بيها، خلينا نقرا المواصفات. يقول لك المواصفات تحتوي على سماعه speaker اللي هي هاي تشوفوها. يقول لك تحتوي على flashlight، wow. يقول لك تحتوي على power bank، حلو، يعني هم تقدر تشحن بيها تليفونك، مجرد تربط بيها ال wire وتليفونك يبدا يشحن. ويقول لك ضد الماء، فد شي هاي مال رحلات هاي شباب، هاي تطب جوا الشلال بيها، لا اقول لك ولا تقول لي. سعرها بيش؟ ب25,000 دينار. نروح نشتريها ونرجع لكم. وكان توصل العصا مال السيلفي العجيبة. وهسه نجي على الأسطورة. 1 2 3. شوف شوف ايش قد رهيب. شوف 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 شوفوا هذا ال light مالته بشحن. ما بيها شحن يمكن. طبعا ما بيها شحن شباب. تشوفون هذا الشيء اللي هنا توخره، شوف ايش تلقى هنا. هنا تحط wire الشحن اذا ردت تشحن بيه جهازك، وهنا تقدر تحط RAM اذا تحب تشغل بيه فد شيء، مثلا حاط بيه اشياء تحب تشغلها هنا بهاي السماعه، وبنفس الوقت تقدر تربطها على البلوتوث وتشغل بيها اي شيء بجهازك، يطلع منه هنا صوت. تمام. وهاي من العصا باعوا، شوفوا قصيره هذا حدا بس عادي يعني، okay زينه. ومن هنا تحط تليفونك. السلام عليكم شباب، شلونكم، شو صعبكم، وكحاكم دنيتكم، اهلا وسهلا. ومن هنا light عندك، ومن هنا تشحن جهازك، يعني مال رحلات شباب. تاخذ ذاك التليفون ابو المروحه، وهذا رهيبه. خلينا نشحنها ونرجع لكم. okay شباب، مثل ما قاعد تشوفون شحنت هذا ال stand وكملته. Your Bluetooth device is ready to pair. هذا بلوتوث، هذا بلوتوث. وهسه راح نجي نكنك عليه، اعتقد يا تلقاه اسمه Sport AB، اتصل عليه. The Bluetooth device is connected successfully. افتهمنا، لا تدوخينه. خلونا نختبر الصوت مالته. جوعان، سمعون؟ وهنا كوكو أول مرة يحس بالجوع. أول شغلة تحتاج فكرة. أسألك سؤال، برأيك شلون يصنعون أفلام الكرتون؟ wow. بيجي على صوت بالك هذا حلو. السؤال؟ وهسه راح اطفي السماعه. The Bluetooth device is ready to pair. تمام، خلينا نجرب الشيء الثاني اللي هي ال light، مثل ما قاعد تشوفون بها light. بسم الله. اوه light شباب، ترى رهيب. اوه لازم اطفي لكم الضوء دقيقة. يعني تقريبا هسه طفيت الضوء، بس اكو بعض ضوء مال هاي الشاشة هنا قدامي. المهم بس بعد الفرق. وي باوع شنو الميزة اللي بيه شباب؟ مثلا من تفوت على الكاميرا، تمام، وانت مكنك على بلوتوث، بس تدوس هاي راح يلتقط. بابا التقط، شفت؟ يلتقط بابا. دوس هاي الدقمة، تشك، التقط. okay شباب، المنتج اللي بعده هي هاي الكاميرا، مكتوبة كاميرا بس مو كاميرا. شوفوا خل احكي لكم فكرة هاي الكاميرا شنو. هاي عبارة عن ضوء تعلقه بالحائط، تمام؟ خاف يطب لكم حرامي، من راح يشوف الحرامي عباله كاميرا، راح يخترع، راح يطفر وينهزم. بس شنو هي بالواقع؟ مو كاميرا، هي عبارة عن globe. واحلى شيء انه هي تشحن على الطاقة الشمسية، يعني ما يحتاج تربطها بالكهرباء. الصبح تشحن بالشمس وبالليل تضوي كل ما واحد يفوت من يمها. شوفوا هاي الحساس بيها هنا حساس، بس واحد يفوت من هنا من يمها يلقطه وتقوم تضوي. تمام؟ طبعا سعرها 20,000. خلينا نروح نشتريها ونرجع لكم. تعالوا نفتحها. okay شنو هاي؟ هاي اللي تتعلق بيها الكاميرا، وهاي تجي وياها براغي حتى تدقها بالحائط، وهاي الكاميرا المو كاميرا، ويجي وياها ريموت تتحكم بيها عن بعد، تقدر تشغلها تطفيها. okay شباب، مثل ما قاعد تشوفون هاي الكاميرا بالظهر، اذا قاعد تشوفون تلاحظون هي هاي الخليه مال الطاقه الشمسيه، من هنا تسحب شحن من الشمس. تشوفون هاي الدويره؟ هاي الدويره هي مال شحن، من هنا تسحب شحن، وبالنهار تضوي من هنا. خلوا نشغلها. اشتغلت هسه المفروض، يعني غير يمكن لين اكو ضوء مطفيه، صح لو لا؟ اوه بعض ضوء مالتها ايش قد قوي. وفوق كل هذا انه انا ما شاحنها شباب، هي هسه يمكن بيها شحن من الطاقه الشمسيه. عموما فكرتها كلش حلوه، انه هي بس تشغيلها على الطاقه الشمسيه كلش كافي. حبيت. ومو بس هاي شباب، تعرفون ايش عندي؟ راح اشوفك ايش عندي. على طاري الطاقه الشمسيه، تشوفون هذا شنو هذا؟ هذا عباره عن light يشحن هم على الطاقه الشمسيه، باع منه يشحن هاي الخليه مال الشمس، هيك من توقفه بالنهار يسحب شحن وبالليل يبدي يضوي. هناك ضوء تشوفون مشتغل هسه، هو اكو ضوء جوا مشتغل. هذا اذا عندك حديقه تخليه بالحديقه، بعد يجي وياها فشي طويل هيك، هسه اشوفك ثواني، تجي وياها هاي هنا، هاي تقعدها جوا، شوفوا هاي تحطها بالحديقه، هاي ترى تضوي بالظلمه كلش. راح اشوفك، شوف تشوف، شوفوها هيك بالليل تضوي. هاي لا على ال battery ولا على الكهرباء، فشي بالحدائق شباب. فالطاقة الشمسية بالمستقبل هي راح تكون بديل للكهرباء اللي احنا نعرفها. بعد راح نخلص من المولدات. الشمس يا رب، ضوء رب العالمين. بعد ما نعتاز للحكومة، جت الكهرباء طفت الكهرباء. كل بيوتنا بالمستقبل راح تشتغل على الطاقة الشمسية احتمال. شوفوا شباب، ذني بالظلمة. هسه مثلا خلينا نسوي عليهم تجربة. هذا فلاش مال التليفون، مثل ما قاعد تشوفوه مشتغل. راح نخليه فوقه باع، طفى، واخره يشتغل، طفى فوقه يطفى، شيله يشتغل. وهاي نفس الحالة، باع يشتغل. لو عندي حديقة كان ترستها من ذني. ونفس الحالة هذا الضوء شباب، الان نجيب عليه الفلاش، نخليه هنا يطفى، واخره يشتغل. وعلى طاري الاختراعات الغريبة، شوف هذا ال battery، شوف لي هذا ال battery، با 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 با. battery، بس شنو هو؟ على الشحن، تقدر تشحنه. صدقني battery، باع battery، سده منه battery، رجع battery، ما يخلص هذا ال battery، ما يخلص شباب، باع حرفيا ما يخلص، مستحيل. كل ما يخلص تقدر تشحنه، وعندي تقريبا 4 منه. تطور 2023 حبيبي، ايش عبالك لعد؟ فاللي هنا خلصت الحلقة شباب، بعد ما عندي اشياء. عندكم انتو اشياء؟ دزولي دزولي، ما عندي اي مشكله، دز لي اشياء وانا اعرضهن. لو بس تشوفني اكيت والتصافن علي متونس. خلصنا عيني خلصنا. من يريد ذني؟ اكو واحد يريدهن؟ اكو واحد عنده حديقة يريدهن؟ من عنده حديقة؟ انت تريديهن مو؟ بس ما انطيك اياهن الا بشرط. عرفتي لي الشرط؟ انطيك هذن اثنيناتهن بشرط انت تعرفين، واعطيك هاي هم وياهن تحطيهن. اذا ما عندك مثلا بغرفه النوم مالتك اضاءه، تقدرين تحطيها من الشباك تشحن وبالليل تضوي لك. فشي فاختي العزيزه، بكل اعتزاز وفخر ومحبة ومودة، سيمك بيدك ما حد يفيدك، لأن الماعين واقفات بالمطبخ على مودك، بتك رجل دا يبچن، يخرن زاهي ويخرن صابون ويخرن تايت. فما يصير تحزنيهن، ما يصير تمرمريهن، ما يصير تخليهن يحمضن، لازم ايدك الطيبة تمر عليهن وتلقوا منها خصة حقه.